النجاح ديالها كيبدا من العجينه، سواء كنا غنخدموها باليد او الماكينة اولا بقطعه ديال البيتزا. كيلو ديال الدقيق كندخلو فيه نص لتر ديال الماء بالتمام والكمال، نقطة ما زايداش، لان الا كانت العجينة خفيفة النية كتكون رزيزه والنتيجة ملوي السمك، داك الزغيبات اولا الشعرات كلهم كيلصقوا كيجي حالته. كنعجنوا عجينه وكنديروها في بلاستيك، ما كندلكوهاش، كنديروها في بلاستيكه ونخليوها واحد ساعة د المكانة اولا ساعتين حتى كترتاح باش كتعطينا الطوع. كنرجعوا كندلكوها وكنقسموها، انا قسمتها غير على 5 لان باغا ندير رزيزه كبيرة. كنطلقها كيف ما باين في الفيديو، كنقطعها بالقطاعه ديال البيتزا. كاين اللي قال لي لا داك الشعيرات غلاض، ما يمكنش، راه غادي نخدموها بالطريقة التقليدية، غير جداواتنا ومواتنا كانوا كيجبدوها شعره بشعره، حنا كنجبدوا كلشي دقه واحدة، كلشي راه باين في الفيديو. وكنبقى كنسارح بيناتهم، كنخدم جوج بجوج، كنجبد الاولى ونرجع للثانيه وهكذا. انا كنوصل للنتيجة اللي بغيت، يعني كنرقق الرزيزه شحال ما بغيت انا، يعني كيف ما كتشوفوا راها ساهله، وكنلويها ويدي مرخوف صافي، وكنخليهم يرتاحوا وكنطبخهم. كتجي النتيجة رائعة وبالزربه، يعني كنختصروا مراحل كثيرة. جربوها راه كلشي باين، راه يلا طيبتها البخ طالع وكتجي هائلة.